لروحه السوبر ماركت، بتشتاقي لقعده هيك، بتشتاقي لهيك اشياء؟ بشتاق، بس بروح. بتروحي، كيف بتروحي؟ بالسيارة. اكثر اشاعة طلعت عليكي؟ قبل السؤال ولا بعد السؤال؟ او هي كثير. عندي 6 اصابيع مثلا. عندك 6 اصابيع؟ باجري ايه. فينا نشوف؟ حتشتغل سكربينتي؟ لوين واصلة؟ لهون. هاي لوين؟ توتة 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 توتة.